نشوف الاسعار هنا. ما شحال شوف لا 1200 1400 كنولوا عند هذاك ندو عليه 12000 20000 صغيرة تاع الحلوة هذه. واه 900 ما شحال شوف لا 14 ما شاء الله كلش كاين. واه السلطة عندي يدير ريحة. ما شاء الله كلش كاين في بلادنا. ويتقى القطوطه على بالي كاين affaire تاع حوت راها منا، فاهم شو القطور على بالي affaire تاع حوت، فاهم كعقله كعقله. شو ما شاء الله شو موت على القطوطه انا كاين الحوت منها. شو قلت لكم؟ العالم الثاني، العالم الثاني بحال les animaux تاعو والبو. قالها لا، قالها الحيوان. دوك نديكم بجهة تاع الحوت، ها راه الحوت مليان. بلا الشابة ولد عمي، هذا عنا باش باش بلا الشابة. كلشي كاين ثاني في marché تاع الحمريه. حاجة علاش قلت لكم في مدينة وهران كاين plusieurs marchés، كاين قنبيطه، كاين العمري، كاين la Bastille. Bon la Bastille c'est بالصفة عليك تكون في وهران ما تجيش la Bastille ما درت والو، فاهم. La période تاع غدوه المولد النبوي الشريف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. شفتوا البارح شوية اجواء تاع مدينة تلمسان. درابك درابك درت وحده كانت خاصتني وحده، ما كانت عندي وحده تهرست لي غاضتني. نديرو دوره من جهة الحوت. ما شاء الله كلشي كاين، كلشي كاين، كلشي muscat 300. هذا madeleine يا محاينك، ديت هذاك النهار والله vraiment madeleine. هو الدلاع ثاني ما شاء الله كلشي كاين. هذاك في قلبي الدلاع والله العظيم غادي نرفد هذا الدلاع من ال marché تاع الحمري. لا جا في قلبي خويا الدلاع راه يغوي يعاونك. واه واه شنو وزن هادي ولا هادي؟ اللي وحده ما تكونش ثقيلة. الله يحفظك الراجل. لا ما شاء الله راه يبان وهادي ودير لي هادي سي باش ما تجينيش ثقيلة الساكودو. وزن لي هادي واه باش ما تجينيش ثقيلة. واه البالون ما شاء الله. كلش كاين خويا. خويا الله يجازيك صحيت بارك الله فيك. هي 47 سيبيا. قلت لك وين تشوف القطوطه راه قطوطه، فقلت من هي. وين تشوف قطوطه راه باللي كاينه الحوته، فاهم؟ ها هما قطوطه خويا حاضرين السبوعه. كنت مانيش جايب معايا la glacière، donc فاهم، sinon نشري ونروح direct ما بغيتش ندوري ليه. مالي مولا الواد رايح، خليك اسكت. هذه الواد راح وجاب في الكرسي. الواد راح بوشي ما شاء الله كلش فيها. سبحان الله، الحمد لله ولا اله الا الله. Marché sympathique كيما خاطر اللي فات ديتكم شفتو ال marché تاع Point du Jour، واليوم جينا جبناكم تاني شفتو ال marché تاع الحمري. شوف قالت خويا كان طالق روحها خويا le boss تاع ال marché. تخافش ما تخافش، هذا le boss تاع ال marché. C'est des bouchers. لا مكتوب على اسم محمد خويا. Bon, les desserts. J'espère que ça va vous faire plaisir cette vidéo من ال marché تاع الحمري. OK، انا دوك اللي قلي نهود المدينة الجديدة. Donc نسي نديكم مدينة جديدة، ديروا un petit tour بخفاف. OK، et après والله ما على بالي وين غادي نروح نفطر. حوتكم ديت معايا الاخر، كنت ندي شوية تاع السيبينيكو هنايا، mais malheureusement ما ديتش، ما جبتش معايا la glacière. Donc ما نبقاش نقعد فاهم نفسي كيفاه نقعد رافد. درتو un petit tour معانا بوخفاف vite fait bien fait. Bon بدنا نعطوها باش نطلعوا المدينة الجديدة. OK les DZ اي وما تنسوش تجمجمونا. شو رانا حوسو بكم les marchés هنا تاع مدينة وهران ما شاء الله. كلش كاين تاني في marché حمري. شوف chaque marché وعنده son charme. OK الحمري هنايا عندها ال charme تاعه، ال marché تاع الحمري، وال marché تاع قنبيطه عنده son charme، وال Point du Jour عنده son charme. Chaque marché عندها ال charme تاعه. هي وهران كبيرة فيها plein de marchés، فاهم؟ وراكم découvrو معانا les DZ بلادكم، راكم تحوسوا معانا. ما تنسوش نتوما ما عليكم تجمجمونا. شوف شنو نسيت صاي دوك باش نعاود نولي c'est trop tard. بغيت ندي معايا شوية اشوف لي راك فاهم. نسيت.